هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيك هلا يا بعد روحي اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه يا زين يا زين ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكتة والله تمشيني ما حكيت يا ولد طبيعي زين وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير جميل يلا اخوي شلونك جميل؟ ما ثاني كنا جميل بالنسبه للبقره وين احمد؟
صالح وكم على المية. Thank you.
ما فيش منبر. ها؟ ما فيش منبر. توصل له بعدك. شوفوا ماجورين ولا مزيان لا صبر ما هو يجي قدام وين؟ الناظرين هذا الصور هاي
حياكم الله، اهلا وسهلا على جناب زايد اشرفي، اهلا وسهلا.
هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا بيهم طبيعي طبيعي سكتة والله تمشيني ما حكيت يا ولد طبيعي صاير وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي شلونك يا حي؟ راس ثاني جبنا نبيل راس ثاني بالنسبه للبقره وين احنا؟ طبيعي زاير
Come on.